إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليماً كثيراً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالاً كثيراً ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولاً سديداً يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزاً عظيماً. أما بعد أيها المسلمون، إن في مرور الليالي والأيام وانقضاء الشهور والأعوام عبرة للمعتبرين وذكرى للمتذكرين وآيات للمستبصرين. في كل يوم تطلع الشمس ثم تغيب، في كل يوم تطلع الشمس ثم تغيب، وفي كل شهر يولد الهلال صغيراً كما يولد الأطفال، ثم ينمو رويداً رويداً كما تنمو الأجسام، حتى إذا تكامل نموه أخذ في النقص والإضمحلال. وهكذا عمر الإنسان، وهكذا عمر الإنسان أيها المسلمون، أيام وشهور، أيام وشهور تمضي وسنوات تنقضي، ثم تكون النهاية والإياب إلى دار الجزاء والحساب. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. قال ربنا سبحانه وتعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون؟ أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. أيها المسلمون، لقد انقضى عام من أعماركم، لقد انقضى عام من أعماركم، عام كامل قد انقضت أيامه وقوضت خيامه وانتهى بما أودعتموه من أعمال. عام كامل دونت فيه حسنات وسجلت فيه سيئات، ووثقت فيه أعمال العباد، وثقت فيه أعمال البشر. قال سبحانه وتعالى: يوم يبعثهم الله جميعاً فينبئهم بما عملوا أحصاه الله، أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. عام كامل سجلت فيه كلمات ودونت فيه نظرات وحفظت فيه السيئات والحسنات. عام كامل اقترب فيه أقوام إلى الله وابتعد فيه أقوام عن الله. عام كامل اجتهد فيه قوم بطاعة الله وغفل فيه قوم عن عبادة الله. والملائكة يكتبون، والملائكة يكتبون، والملائكة يكتبون، والملائكة يكتبون، والملائكة يكتبون، وإنا إلى الله صائرون، وعن أعمالنا مسؤولون، وعلى ما قدمناه محاسبون ومجزيون. قال ربنا سبحانه: أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون، بلى ورسلنا لديهم يكتبون. عباد الله، لقد انقضى هذا العام من أعماركم، لقد انقضى هذا العام من أعماركم، وستنقضي أعماركم كما انقضت أعوامكم. وينبغي للعاقل أن يتنبه، ينبغي للعاقل أن يتنبه وأن يتيقظ وأن يستعد للقاء ربه، وأن يعلم
أنه وإن طالت به الأيام إلى الموت يصير، وينبغي له أن يعلم أنه وإن طالت به الأيام إلى الموت يصير، وإلى الله المصير. خطب عمر بن عبد العزيز رحمه الله فقال: أيها الناس، إن الدنيا ليست بدار قرار. أيها الناس، إن الدنيا ليست بدار قرار، كتب الله عليها الفناء، وكتب على أهلها فيها الضعن، فكم من عامر عما قليل يخرب، وكم من مقيم عما قليل يضعن. وخطب عتبة بن غزوان رضي الله عنه وهو وال على البصرة، فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أما بعد، فإن الدنيا قد آذنت بصرم وولت حذاء، ولم يبق منها إلا صبابة كصبابة الإناء يتصابها صاحبها، وإنكم منتقلون منها إلى دار لا زوال لها، فانتقلوا بخير ما بحضرتكم، فإنه قد ذكر لنا أن الحجر يلقى من شفة جهنم فيهوي فيها 70 عاما لا يدرك لها قرارا. فإنه قد ذكر لنا أن الحجر يلقى من شفة جهنم فيهوي فيها 70 عاما لا يدرك لها قرارا. ووالله لتملأن. فاستعدوا عباد الله، وقوموا بما أوجب الله عليكم، وانتهوا عما نهاكم عنه، واعتبروا رحمكم الله. اعتبروا بسرعة الليالي والأيام، واحذروا أن تؤخذوا على حين غفلة، وحاسبوا أنفسكم وألزموها طاعة الله، فإنه من حاسب نفسه نجا، ومن أهملها هلك. قال ربنا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال الحسن البصري رحمه الله: من حاسب نفسه قبل أن يحاسب خف في يوم القيامة حسابه، وحضر عند السؤال جوابه، وحسن منقلبه ومآبه. ومن لم يحاسب نفسه دامت حسراته، وطالت في عرصات القيامة وقفاته، وقادته إلى الخزي والمقت سيئاته. وأكيس الناس من دان نفسه وحاسبها وعاتبها، وعمل لما بعد الموت، واشتغل بعيوب نفسه وإصلاحها. فحاسبوا أنفسكم عباد الله، حاسبوا أنفسكم أشد المحاسبة، وراقبوها أعظم المراقبة، واحذروا الدنيا ولا تنخدعوا بها، فإن أولها عناء وآخرها فناء، وفي حلالها حساب، وفي حرامها عقاب. والموفق فيها من تزود لآخرته، وندم على معصيته، وبكى على خطيئته، واستعد للموت وسكرته، وللقبر وضغطته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن وراءكم عقبة كؤودا لا يجوزها المثقلون. إن وراءكم عقبة كؤودا لا يجوزها المثقلون. فأنا أحب أن أتخفف لتلك العقبة، أي إن أمامكم طريقا صعبا وشاقا، وهو ما بعد الموت من أهوال لا يعبره إلا من تخففوا من الخطايا والذنوب. أما المثقلون فإنهم لا يعبرونه إلا بمشقة عظيمة وبكرب شديد، نسأل الله السلامة والعافية. إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتن، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة، واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين، غير خزايا ولا مفتونين ولا مبدلين، واحشرنا في زمرة الصالحين يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله كثيرا كما ينعم كثيرا، والشكر له أولا وآخرا وباطنا وظاهرا، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، أيها المسلمون، احرصوا رحمكم الله على استقبال عامكم الجديد، احرصوا على استقبال عامكم الجديد بالجد والاجتهاد. استقبلوه بإصلاح العلاقة مع الله، استقبلوه بالتزود من الأعمال الصالحة، استقبلوه بالاستكثار من الحسنات وترك المنكرات، واعلموا أن من أصلح فيما بقي غفر له ما مضى. قال ربنا سبحانه: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. واعلموا رحمكم الله، اعلموا أن لذة الدنيا في طاعة الله، وسعادتها في القرب من الله، والنجاة منها بتقوى الله، والحياة الطيبة فيها بالعمل فيما يرضي الله. قال ربنا سبحانه: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. والمغبون عباد الله، والمغبون عباد الله، والمغبون عياذا بالله من الغبن من وافته المنية وهو عن ربه معرض. المغبون من وافته المنية وهو عن ربه معرض، وعن طاعته غافل، وعلى معصيته مقيم. قال ربنا سبحانه: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون رب ارجعون رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. قال ابن كثير في تفسيره، قال قتادة رحمه الله: والله ما تمنى أن يرجع إلى الأهل ولا إلى العشيرة، والله ما تمنى أن يرجع إلى الأهل ولا إلى العشيرة، ولكن تمنى أن يرجع فيعمل بطاعة الله، ولكن تمنى أن يرجع فيعمل بطاعة الله سبحانه. اللهم وفقنا لطاعتك، اللهم وفقنا لطاعتك، اللهم وفقنا لطاعتك، واعصمنا من مخالفتك، واقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك. اللهم زينا بزينة الإيمان، اللهم زينا بزينة الإيمان، واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم قربنا إليك ولا تبعدنا، وأكرمنا ولا تهنا، وارفعنا ولا تخفضنا، وكن لنا ولا تكن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح بواطننا وظواهرنا، اللهم أصلح بواطننا وظواهرنا يا حي يا قيوم. اللهم ثبت قلوبنا على دينك، اللهم ثبت قلوبنا على دينك، اللهم ثبت قلوبنا على دينك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفقنا لطاعتك، واعصمنا من معصيتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اجعلنا من أفقر عبادك إليك، ومن أغنى عبادك بك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى من الجنة، ونعوذ بك من النار ودركاتها يا حي يا قيوم. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما، وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك طول العمر على طاعتك، وأن تجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله، ولا تقبضنا إلا وأنت راض عنا يا حي يا قيوم. اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين، اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين، وبناتنا وبنات المسلمين، وردنا إليك أجمعين. اللهم ردنا إليك أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وادحر الكفر والكافرين يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.